السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة أفكار المجاهد. إذا كنت أول مرة كتشاهد الفيديو ديالي كنتمنى تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد، وتخلي شي تعليق اللي يدعمنا ويشجعنا بحال دائما. الفيديو ديال اليوم ديال الدروج، كيفاش عملنا لهم الفورمه ديالهم، كيفاش زلجناهم. باش تفهموا اكثر خليكم مع الفيديو. بني راسك براسك وثق في راسك. قطع اي حاجز قدامك باش تحقق احلامك. حتى انا كنت في حالك وخلقت في حالك. كنت ما كنعرف نعمل والو وبديت من الزيرو. عمري ما فشلت وعمري ما جلست مع شي واحد فاشل، حيت انا تايق في راسي. وحتى انت حيت عارفك تايق في راسك، اشترك في القناة وفعل الجرس واعمل لايك وخلي الرأي ديالك في التعليق، حيت الرأي ديالك كيهمني. اهلا بكم من جديد. كما كتشوفوا معايا الفيديو ديال اليوم ديال الدروج، وهاد الدروج هادو ماشي ركاب كما شفتوا دابا معايا في الفيديو بان الدروج ماشي ركاب، جا مروبزين شويش. ان شاء الله نحاولوا نقدوهم في الفورمه، نعوطوهم. الدروج كانوا فيهم غير 24.5 ديال السنتيم، 25 سنتيم، يعني الدروج كانوا صغارين في السطمه ديالهم 24. حنا خصنا نرجعو فيهم 30 سنتيم ولا 29 سنتيم باش كتجي السطمه مريحه، و كيجيو الدروج كبارين ما كيضروش الدروج صغارين. كما كتشوف معايا الدروج كاملين فيهم الرابوز مراوزين. نعاودو لهم ان شاء الله يا ربي الفورمه من جديد وغنصلحوهم. كنتمنى الفيديو تستافدوا منه بحال اللي كتستافدوا من الفيديوز اللي قدامين كاملين. مرحبا بكم. كما شفتوا معايا الدروج جبرتهم مكرفسين بزاف، عاودت لهم طراسو من جديد. العبارات ما كانوش العبارات فيهم هما هادوك، كان فيهم غير 24 سنتيم 25 سنتيم، وهاديك ما كافياش بالنسبه للسطمه. وعاد مروبزين من الجهه ديال الطراسو مروبزين، طراسيتهم باش نخرجوهم من الجهه اللي مطراسيه ندوروهم شويش ما يبقاوش مروبزين. ما تشوفوا معايا بين الحيط ديال الباسامانو غيبداو الفورمه ان شاء الله يا ربي. من بعد ما بدينا الفورمه الدروج بانو، عملنا في السطمه 29 سنتيم، وبالنسبه للوجه الطبيكه ديال الدروج درنا فيها 17 سنتيم ونص حتى ل 18. وبالنسبه للدروج اللي في القاع مره في التحت في البدايه ديال الدروج، فعاودنا لهم البني باللاجور، حيت كانوا شي عوادين مساويين، كانوا عوادين يعني بحال مقروطين من الراس كيظهروا عاليين ولتحت كيظهروا فهمتي بحال اللي معلقين، يعني تطلع فيهم كانت معذبه. فعاودنا لهم البني من جديد، عاودنا نطراسو بحال اللي شفتو في الاول، وعاودنا لهم البني كاملين، عاودنا لهم البني تحت باللاجور والبغلي. عدينا الفورمه ديالهم باش يتريقلو ما يبقاوش يعوج بحال اللي كانوا بزاف. كما كتشوفوا معايا قطعنا في الزلي 16 سنتيم من الجهه الشمال الشمال، قطعنا 16 ديال السنتيم، داكشي اللي دورنا الدروج 16 ديال السنتيم. كما كتشوفوا الدروج ما بقاوش يعوجوا مكرفسين بحال اللي كانوا، ولاو الدروج كيبانوا كبارين وكيبانوا مباهجين، ولاو دروج كبارين ولاو عاطين الديكور واعر فيهم، وتعاوطوا في العبارات مبقاوش وحده صغيره وحده كبيره لا في السطمه ولا في الطبيكه ديالهم.
الدروج ولاو واعرين وبدينا الزليج كما كتشوفو معايا. عملنا لهم الزليج بهاد الكولور هذا طابيكا بالقهوي وفي العروق، كيجي فحال الرخام فحال المرمو، والسطمة كريمة. تحية لخي محمد اللي اختار هاد الالوان هادو، راك مهندس وراك تما اخي محمد، تحياتي لك اخي العزيز، الله يخليك الوالدة والوليدات ان شاء الله يا ربي، بارك الله فيك. كما كتشوفو الكولور اللي اختار الدروج يعني الديكور جاو مزيونين بزاف، عطاو الديكور. بالنسبة للسطمات الكريمة كيعطي اللون مزيون، كيبقى الدروج ضاويا، والطابيكات بهاد الكولور وبلينتا بالكولور هذا فبينو الدروج. كما كتشوفو الميسا ديال الدروج فوقانية خدمناها مشكلة على هاد الشكل هذا، فجاو الدروج مزيونين. وديك الطروبيزة تلفت مرة، مبقاوش باينين الدروج بأنهم مروبزين. كما كتشوفو معايا بقاو الدروج ضاويين، والدروج ولاو كبارين، مبقاوش الدروج صغارين. بالنسبة للعبر ديال الدروج ديك 25 سنتيم راه مكافياشي، راه النص ديال الرجل غيبقى على برا والنص لداخل، مكافياشي. 29 سنتيم راه مزيانة. بالنسبة للرجل كيبقى كلو في السطمة. وبالنسبة للبلينتا ديال الجهة اليمين من بعد ما بنينا الدروج نتاحيت، فبلاصة اللي كانت دايرة الباسامانو مبقاتش يعني خاصها تطلع مع وطا قادة، خاصها تعمر، تعاود تعمر باسامانو، تعمر من جديد، نديرو الحديد من جديد وتعمر باش تولي طالعة عبر واحد، حقاش ملي بنينا نتاحيت مبقاش باسامانو مرة كيما كتشوفو معايا. فعاودناها وعملناها عبر واحد كيما كتشوفو، عملنا عبر واحد حتى للراس. بالنسبة للجهة اليمين طلعنا على حساب باسامانو عبر واحد حتى للفوق، والجهة الشمال طلعناها فحال الدروج، طلعناها عبر واحد. كتجي مبنية على حساب الدروج، كتطلع مع الدرجة وكتنزل على الدرجة عاوتاني. الدروج من بعد ما عملنا لهم الماستيك ديالهم ولا مبقاوش كيبانو الدروج قاع، يعني واش مقسومين زليجة ولا كتبان درجة وحدة، لا في الوجه ولا الفوق ديكور واحد ولا لون واحد. فكيما كتشوفو معايا عطاو ديكور واعرين بزاف، وهاد الالوان جاو متناسقين مع بعضياتهم. راه الاختيار محلو سي محمد. من بعد ما عملنا ماستيك الميسا حتى هي ولات مبقاش كيبان ديك الجوان، ولا ميسا وحدة حتى هي. صراحة هاد الالوان جاو في الموطا ديالهم، يعني فهمت، الالوان جاو متناسقين مع بعضياتهم وخلاو الدروج مضويين وكيبانو الدروج كبارين. وحتى ديك العيب اللي كان فيهم وصلحناه ومبقاش كيبان يعني تلف، ديك العيب اللي كان فيهم، ديك الرابوز اللي كان فيهم تلفناه من بعد ما عاودنا نبني وصلحناهم، ما بقاش كيبان ديك العيب. كما كتشوفو من بعد ما زلجنا باسامانو تا هو من الفوق وسالينا الدروج، هذا هو الشكل ديالهم النهائي. ان شاء الله الفيديو اللي ماجي ان شاء الله يكون ديال الحجر، هذا الحجر هذا اللي داخل اللي كيبان لكم في الفيديو. ان شاء الله الفيديو اللي جاي يكون ديال داك الحجر هذاك، ندير لكم فيديو ديالو تا هو ان شاء الله يا ربي، ننزل لكم في القناه باش تستافدوا منه. كيجي واعر بزاف، كيعطي الديكور بزاف، واعر بزاف بالنسبه في وسط الدار ولا في بانكوس ولا في التيراسات ولا في بلاصه ديال بلازما. فكيعطي هاد الحجر الديكور مزيون بزاف وما كيبانش الجوان ديالو. عندي فيديو ديالو مخدوم عندي في القناه، وغنزيد ان شاء الله ننزل لكم الفيديو هذا باش تستافدوا منه ان شاء الله. كما كتشوف باسامانو من بعد ما زلجناه بجوج جهات، زلجنا الباسامانو مرة، وهذا هو الشكل النهائي ديال الدروج. سي محمد تا هو زاد الطاجيرات هنايا، فعطاو الشكل ديال الطاجير، عطاو ديكور واعر في الدروج، زينو الدروج وزادو بينوهم.
الطاجيرات كيجيو تا هما كيجيو واعرين في الدروج، كيجيو شاعلين الضو تا هما بالسبوطات، يعني كيجيو مزيونين بزاف. وزلجنا باسامانو هنا في الراس ديال الدروج، زلجنا باسامانو، ركبنا الحديد ديال باسامانو اللي كيتركب فيه باسامانو، مسائل كاملة مكمولة. هذا هو الشكل النهائي ديال الدروج. كنتمنى هاد الفيديو تكون تا هو استفدتو منه بحال الفيديوز اللي كازو، واللي ماجي ان شاء الله تا هو تستافدو منه. تحية لأي واحد كيشجعني وكيدعمني، كنقولو بارك الله فيك، راه كلشي ديال الميساجات ديالكم، التعليقات ديالكم، كلشي كيوصلني، بارك الله فيكم، راه بيكم كنزيد القدام، وبيكم حنا مستمرين ان شاء الله يا ربي. كما قلت لكم الطاجيرات كيجيو واعرين بزاف، وكيعطيو الديكور بزاف واعر بزاف. سي محمد تا هو تبارك الله عليه عنده اختيار واعر. تحياتي ليلو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.